تيجيب هادشي شنو لقى؟ لقى 20 درهم. لقيت 20 درهم قسما بالله. 20 درهم اخويا. الحمد لله، هذه يلا قلنا بسم الله. سفيان هو اللي كيفهم في العود. كيفهم في العود، نجار انا. نجار سفيان. دي البلاصة اللي غنديروا فيها دابا الشوايه ديالنا. والله تشاعله بالله صافي ياك. ديري ديري، عرفتي واحد الحشرة كبيرة مسمومه. شنو الحوته ثانية طاحت هذيك؟ فين هي؟ هي اللي طاحت حوت. فراسك الصاط بلي الحوت فاش كيخرج من الماء ما كيموت على 20 دقيقه. 20 دقيقه. 20 دقيقة وكيترعب، فهمتي؟ العذاب تكون كل خضرة بحال هكا. الا خديتي دلاحه ولقيتي فيها شي طابع كبير صفر ما تشريهاش. علاش؟ حيت داك السلام عليكم الدراري. لقيتو دابا غادي نمشيو نتحركوا للبحر، ياك؟ انا وسفيان غادي نديرو احسن شوايه ممكن تخيلها، غنديروها ان شاء الله في البحر. غنديكم واحد البحر اللي كنظن باللي اول مرة غادي تشوفوه، واحد البحر اللي واعر plat، ما فيهش المواج وداير بحال piscine. غندير في واحد شوية زوينة ان شاء الله. donc انا دابا سفيان كيتسنى فيا لتحت، نمشيو باش نجمعوا ال matériel باش نمشيو بموتور. خليكم معايا ويلا نمشيو دابا للبحر. انا ما بغيتش. هاديك سفيان. موتور مليح اخويا. بصح ياك شي كي كيبان. عادي. تحياتي اخويا عبد الرحيم. بالله اذا مابقاش موتور ولا الدبابة غتهز في هادشي كامل اصاحبي. لا ما هش لينا ال matériel راه ما كاين والو، اش غنديرو بها؟ يمكن charger ليا اخويا. لا، charger ليا الاله. اي اللهم بارك، حتى هادشي كامل غيتهز في الموتور اصاحبي. ترى بنادم عنده طوموبيل وما كيمشيش بحال هكاش. والله ما يدي هادشي كامل، تيعكز. جوج كراسي يبدا يفكر ليهم. الله سير شوايه لعيبات، لا لا واعر واعر. plancha غنصور فيه كلشي. غنبدلوها. غنديروه. ياك. ان شاء الله كلشي كلشي اخويا عبد الرحيم. يلا عبد الرحيم، انا غنطلع نشد ال position ديالي. سير اخويا. ما كاينش فين نحطو هاد ال casque ياك؟ casque كاين. نسيت كاسكيتي في راسك، نسيت كاسكيتي. هو سفيان كيطونتي الموتور باش ما يديوش لينا ولا شي حاجه. فاش ما كيكونش عندك قفل وطونتي شي الموتور ما كيبقاش يتسوق ليه شي واحد، فهمتي؟ كيبان بحال راك déjà داير ليه القفل وهادي ما كيزعموش عليه بزاف. هادشي علاش سفيان ديما فاش كيجي للبحر كيطونتي الموتور، واي بحر بحال هكا، عين قديد، القصر، اي بلاصة جيتي ليها طونتي زعما غلفو ولا دير سلسلة وقفل. جوج حوايج، سلسلة وقفل، فهمتي؟ لا، ما وما تحطوش شي عندناش سلسلة بلاصة فوق وقفل، التروطوار، عرفتي؟ ونغلفو. dépannage في درب عزه راه ما يمكنش، dépannage ورا dépannage ورا dépannage، موتور يتهز غيمشي ما غتعرفوش حتى فين مشى. donc اي واحد كيجي لهنا لدار بوعزه، عين قديد، القصر، اي بلاصة يطونتي الموتور يغطيه ولا يدير السيرو ديالو القفل، راه ما يخسر فيها والو. حطوا الشكاره. تحل. سقا عبد الرحيم سقا. ما نبغاش يتحل. شكون حزمها انت؟ انت. والله تتا. كتحلف اصاحبي، انا كتحلف بالله. وشكون اللي قال لي هادي منين جبتيها؟ قلت لك من عند خونا حزم حزم بها. شتي. والو ما بغاتش. ترى درتي ليها حزمه ديال المعقوله، درتي ليها حزمه ديال الصياده، دوك القنانب ديال الصيد اللي كيحزموا بحال هكا درتي ليها. صافي كاين. معلق حفظ الله. الله يشفى راسو زوين عبد الرحيم. مشيت عند هادوك قال لي 200 درهم. كيدير 200. 230. 180. لا 230 قال لي. مشيت عند الاخر قال لي 200، وانا مشي عند هذاك اللي كيصاوبهم. دابا فاش وصلنا حطينا ال parasol العباد. دابا سفيان مشي يجيب العواد وبان لي يجيب واحد العواد بزاف، نوريك. لا سفيان احسن ما درتي لا لا. خفان زربان ولا لا؟ لقيتيهم واجدين. ناضي هذاك الشيء، لقيتهم كيتسناو فيه. لقاهم واجدين الفوق. والله كيتسناو فيه. يلا دابا نمشيو نجيبو العواد عاوتاني، نكملوا العواد، خصنا بزاف ياك؟ يلا نمشيو نزيدو شوية يلا. يلا نمشيو نزيدو شوية ديال العواد، نمشيو واحد البلاصة انا نجيبو العود. سفيان هو اللي كيفهم في العود. كيفهم في العود، نجار انا. نجار سفيان. تراس قاله. قاصحين آه. قاصحين ياك. لاصقه داكشي. لاصق هاد العواد هادو، بغينا نجبدوهم ولكن لاصقين، ما نقدروش نجبدوهم، خصنا عواد جداد، خصنا عواد اخرين سفيان، خصنا بلاصة اخرى. قاصح شوية هادشي. المهم. ومشوك دابا، خفنا يولي. مشوك، يلا يلا يولي مشوكنا، نشوفوا بلاصة اخرى. عطا الله العواد هنايا، البلاصة راه كلها عواد. وهاد البلاصة كانت كلها عواد اصاحبي، تمسخات اصاحبي. والله الا تمسخات عبد الرحمن. بقاوش اصاحبي العواد كاع هنا ما تقريبا خواو. علاش؟ بنادم كي consommer العود بزاف هنا. المهم ها هو العود اللي نطيبوا به الشوايه ديالنا، طلع احسن شوايه. اما بروغرامين ما والو، ها فقنا مع الصباح، عيطت لسفيان قلت لي يلا للبحر، قال لي يلا، قلت لي يلا نديروا شوايه، واش دجاج ولا حوت؟ قال لي حوت، تقدينا الحوت جينا. والله ما كاينش، والله ما معول. لا والو، بنهاره. بنهار نهار بنهار، ما معولش انا والله كاع ما نجي عندي مع للبحر. داكشي ديال البروغرامات، تسنى programme. فقرت لي قلت لسفيان يلا نمشيو اخويا نتبحروا، ندوزو وقيته زوينة ونجيو. حنا اصلا البحر حدا دارنا، فهمتي، يعني 10 دقائق كنزلوا للبحر، داكشي علاش كتجينا ساهل. شي صنداله. واو واو واو. ترى العافية صاحبي، النار قداش اخويا عبد الرحمن. اصلا نحطوها في الارض يطيب اصلا، ما محتاجينش العافية في هاد الرملة هادي ترى بزاف. يلا الا هي سخونة. واو. راحتي. حتى الرملة موسخه اصلا. خصنا نديرو جوج ثلاثة ياك. سير. ثلاثة. ضرب هذيك شي هي تما. خصنا نجي بلاتي، راه نهب باش تجينا تما نخويو هادي شويره كبيرة. راه خنعبروها فين؟ راه هي شوية لها جيب. واو واو، لعبت الحفلة صافي، ما خصناش نحفروا بزاف. سير حط ناضي، هي هادي ديال البلاصة اللي غنديرو فيها دابا الشوايه ديالنا، غتجي ناضيه العود هنا، شوايه غتحط على هاد البلاصة. ها هي ال parasol ديالنا، ها البحر صافي، داكشي غادي يجي زوين ان شاء الله. سفيان مشى يجمع. الا مشيت نجيب هادشي غنشوف مع الرزق. مشى يجيب هادشي، شنو لقى؟ لقى 20 والله درهم. ما لقيتش 20 درهم قسما بالله. 20 درهم اخويا. الحمد لله، هادي يلا قلنا بسم الله. هاي غتدخل دابا la caisse. غتدخل la caisse. سير سير سير، هذوك الحشائش راه ليا هاد اللعيبة هنايا. لحد الان داكشي غادي هو هذاك، العافية هي كتشعل، والله تشاعله بالله طافية ياك. تشاعلات من طافية. العافية هي كتطفى ما كتشعل. ناري ناري، عرفتي واحد الحشرة كي دايرة مسمومة. يا اش شوف عبد الرحيم. عنكبوت. هذيك عنكبوت. صفراء. عنكبوت صفراء. نسينا واحد الحاجة، الخبز. لا جايين الصاط لاش. والله الا لا جايين. لا جايين اصاحبي. ماشي مشكل، يدوز بلا خبز عبد الرحمن. بلاتي. كلشي على هذيك المليحه. هذه سميتها كامون. كامون دابا. كامون واش كيطيب؟ لا ديرو دابا الصوت يطيب معاه. ديرو يطيب معاه. دابا دير الملح. سفيان دابا غنديو شوية العافية. واه هدات اصاحبي، بقى غير الفاخر ديالو ياك. اي غير الفاخر حتى العافية. حتى لا والله الا باقي الجمر. فاتها شي شوية خويا ديك الحجرة من الهي ما يكونش معلم من هنا سخونة ترى شاعله، راه ما نقدرش نقيسها. معلم عود ولا شي لعيبة. سير من هنا سير منشف سير صافي زكا ناضيه. هاي الشويه ديالنا حطها ونسى. لا لا بزاف، خصها ترجع هادي شوية. زكا عندك سير رجع شوية صافي. بارك بارك بارك. ها حطها حطها. ها صافي صافي. لا خلي. حيد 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 صافي. ولكن خصنا حجره من لهيه. بلاتي بلاتي، صافي هاي تبت. معلم. علم، صافي حيد يدك، صافي. هاد الشويه ديالنا دابا واجده، نضرب عليها مليحات. سي انت معلم الله تم ريس عبد الرحمن. ريس. ولكن ملي غنبغيو نقلبوها. نقلبوها، غادي نعاودو نقلبوها عادي، نهزوها ونقلبوها. شنو هي حوته ثانية طاحت هذيك؟ فين هي؟ هي اللي طاحت حوته ثانيه. ملي تيزلق شوية. لا لا، شوية ناضيه والله. كان عليك ديرهم هكا. تزلق هاك يعني. كان صافي ريح ما تزعزعهاش. كون درتهم هكا يطيحوا منها. لا ما يطيحوش. جات مقلوبه، جهة وجهه. oui نشوف. خاصها تكون كاملة مشبكه. لا راه كاملة دايراها، راه كاملة دايراها. شوف هاد الجهة ما غاديين. لا دير الفوق، شتيها. صافي حتى ما تهزاش بزاف باش ما لقينا مشكل في الشوايه الدراري، بدا كيطيح لنا السردين، لقينا مشكل انها. الضحية الثانية فين هي مسكين؟ الضحية الثانية كاينه في العافيه. القاع. ناري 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 ناري. ماشي مشكل، المهم راه الشوايه طالعه زوينة والله، طالعه مزيانه. صافي حطها عاوتاني باش ما تعاودش. خصها هذيك العافية خصها تحيد. حتى حنا نحيدوها. طيب على جميرة. حتى حنا نحيدوها، حطها هي طفى دابا. فيها مرج مرة غيبقى. واه حوته ثالثة طاحت. قول والله. والله. تزقلت، اعتقتيها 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 والله. ترى العافية. وترى تشنشيط اصحيبي. تخيل معايا عافية الدنيا هذه عمرها. فراسك الساط بلي الحوت فاش كيخرج من الماء ما كيموت على 20 دقيقة. 20 دقيقة. 20 دقيقة وكيتركل. العذاب الأليم صح. حيت هو أكثر كائن كيتعذب فاش كيخرج من الماء. والببوش مسكين. الببوش خلاص ما ندويش عليه، كيتسلق حيه صح. يلا. ولكن بنين. لا ولا السردين. حيت دابا شي دراري كيبقاو يمشيو يصيدوا شي حوايج ما كيعرفوش بلي راه يقدر شي جمعية راه ترشق ليها. نودعيو. هادشي علاش ماشي اي حاجة خصنا نصيدوها وناكلوها. بنادم عاوتاني راه كيقول لك، ولكن كيقول القانون لا يحمي المغفلين. باقي بنادم ما عرفش كاين شي حيوانات محميين. بحال البط، بحال البط اللي كيكون في البحيرات. عرفتي داك البط ديال البحيرة؟ عرفتي لقاوك صحاب المياه والغابات، اقسم بالله تيضربوك procès. يلاه بنادم عندنا باقي ما متشقفش اصلا، ما وصلش الثقافة. حيت كنشوف شي فيديوهات الدراري البنادم كيمشي للبحيرات هنا وكيبقى يصيد البط من وسط البحيرة، راه risque، راه خايبة. ما عمرك تصيد البط وسط البحيرة. علاش؟ راه حيت لا شافوك المياه والغابات، حيت دوك المياه والغابات كيكونوا كيحميو دوك البحيرات، كياخذوا عليهم واحد الدعم باش انهم كيحميوهم. donc انت فاش غتجي غتصيد فيها غتشوفك شي جمعية ما غتعطلكش. هاي الشويه ديالنا وجدات، قلبها ليا سفيان. عندي هنا عندي هنا عندي هنا عندي هنا. بلاتي بلاتي والدراري نقاد البارامتر. لا لا واو واو، عرفتي كي جات ولا ما عرفتيش؟ محمصه. كي جات؟ مقرمشه، سريبلات مقرمشين. جات ناضيه. الله يا سلام على مولانا. الدراري يلاه كلينا شوية ديال الحوت. هي هادي ها هي، شوف بقى فيها، شوف تبارك الله، شوف هادشي اللي بقى فيها. عرفتي راه كي جات راه ما كانت جات واعرة. دابا غادي نديرو واحد العومه واعرة ان شاء الله، غادي نعومو. المهم واحد البلاصة هنا زوينة غنصورها لكم دابا واعرة. يلا نمشيو نتبردوا حنايا. يلا صافي نمشيو نتبردوا شوية، من بعد بما جا بالمات ندخلوا. صافي يلا دابا نمشيو نضربوا، ندير لكم شي لقطات، نديروا شي تبريده. نديروا تبريده، تبريده ياك كنتبردوا. دابا سفيان جاب لينا ال dessert الدلاح، جاب لينا الدلاح وجاب لينا السويهله. الدراري فاش تشريو الدلاحه ديما شريوها بحال هكا، تكون كلها خضراء بحال سفيان دابا هو كيعرف يشري الدلاح، فهمتي؟ تكون كلها خضراء بحال هكا. الا خديتي دلاحه ولقيتي فيها شي طابع كبير صفر ما تشريهاش. علاش؟ حيت داك الطابع الصفر ضرباتها الشمس بزاف في البحيرة وكتمرض، كتصيفط نيشان للسبيطار تسموم. تسمع باللي بنادم كيمشي الدلاح تسموم السبيطار بسبب هاد اللعيبة. تاخذ دلاحه خذها كاملة خضراء بحال هكا، تاكلها ما يطرى لك والو، ولكن تاخذها فيها بقعة كبيرة صفراء بحال هاد البوكيه تكون صفراء بحال هكا واكلها الشمس، هذيك غتمشي نيشان جوج حوايج، يا الروضة يا السبيطار باش يديروا لك غسيل المعدة حيت كتكون واكله العفو. عرفتي هذا البحر راوي بالنسبة للعائلات. العائلات شوف، الا كنتي عائلي جي للبحر راه واعر، غير الوليدات الصغار، العيالات اللي ما تيقدروش يعوموا، الدراري اللي ما كيقدروش هما يعوموا، هذا البحر ديالهم. علاش؟ حيت الماء هنا في القدام كيوصل لك حتى لحد هنا، ولكن قبل ما تجي خصك تعرف واش البحر هربان ولا لا، حيت بعض المرات هذا كيكون دافع، كيكون المواج كبار ماشي ديال العوم. ولكن هاد السيمانة هادي راه غيبقى بحال هكذا، غيبقى يهرب في العشية. خاصك تجي في العشية، ما تجيش في الصباح. الصباح تيكون المواج. دابا كون جينا الصباح كنا غنلقاو المواج حتى لحد تما، ولكن حنا جينا في العشية مع جوية 4، صافي غتلقى البحر راه هربان، راه كيهرب دابا، كيخلي المواج لداخل وبرا راه كيبقى بحال ال piscine. تشوف الدراري راه كيعوموا، شتيهم على la piscine، فهمتي؟ هذا هو احسن بحر تقدر تجي ليه مع عائلتك، وكيجيو ليه الحياة بزاف، الحياة مع عائلتهم كيجي. عرفتي راه هنا كله عامر الحياه. علاش؟ حيت ما كاينش بنادم هنا خايب، وما كاينش دوك الشماكري اللي كيكونوا في دوك القرى الاخرى. انا ما تنحملش انا عيد ديال، ما تنحملش دوك النواحي كاملين ديال اونفو بليس، داكشي كامل ما تنحملوش، حيت تيكون فيه شوية بنادم مخلط براني. هذا تيجيو ليه العائلات، calme زوين ديال تعوم، تسالي، تمشي تعز، ترتاح. صافي بالكوكو صافي. voilà الدراري، هذه هي التبحيره كي دازت انا وعشيري سفيان عمنا. يا سلام، الصراحة بحيرة. كي جاتك؟ واعرة. ناضي ولا ما ناضياش؟ ناضي اخويا، نهار عمنا درنا كل مع خويا عبد الرحيم. عمنا طيبنا الحوت، تكرفصنا، ولكن استمتعنا. شي ممتع. والله هذا البحر هذا نصح اي واحد يجي ليه. العائلات خصيصا خصكم تجيو هنا لجهة القصر، فهمتي؟ حيت ما كاينش شي بحال تلقى فيه هادشي اللي كاين في هذا القصر. من الاخر واخا الرملة موسخه، ولكن هانيه ماشي مشكل. اون كديروا الاخر ديال الفيديو الدراري. صحاب بنادم اللي جاب شي زبل يجمعوا. يجمعوا معاه، بحال حنا زبلنا كامل جمعناه في ميكا، فهمتوا؟ زبلنا كامل جمعناه في واحد الميكا نديو معانا. اللي جاب شي زبل. راكم كان اي واحد كيجي كيجمع الزبل ديالو كاع ما تلقى هذا البحر موسخ بحال هكذا. كون لقيتيه نقي، ولكن البحر موسخ حيت بنادم ما كي عونك. هادشي اللي كاين الدراري، ان شاء الله وحتى الفيديو الجاي نتلاقاو، الله يعاونكم. Peace and love.